سلام عليكم. خاي معايا مرض لك خاك ولا باك وتخسروا داكشي اللي عندكم كامل وما كاين حتى شي نتيجه. هذا الاب ديالنا وجيت عند الام ديالنا اللي كتعاني مع الزوج ديالها، الفلوس اللي عندهم كاملين خسروها. هاد المرة هادي كنصور معاها كما كنقولوا حنايا، وصلت للعطام باش بغات تبان معايا. اخوان ديالي، اللي يقدر يبارطاجي هاد الفيديو هذا مع محسنين اللي عاونوا هاد السيد، حنا غنكونوا غير سبب. واحد الدهيبي تما قال لي هذا اللي يعاون الناس. والله وليت ثلاث مرات وانا نمشي لعنده حتى دابا ما بغيتش نخرج ليه ونرجع بحال ما نقدرش نقول له. عمرنا ما مدينا يدنا، عمرنا، اللهم لك الحمد. كتوصل حتى عنده ما كتقدرش تدخل ما عنده. نقدرش ندخل عنده نقول له سيدي عاوني، والله ما نقدر. يقول لي زيد واحد الحاجة تمشي راه غيعطيك يخلص لك واش نمشي نربط، خلص لك واحد نمشي الراكب نمشي. يقول لي من نقول له سيدي ما بغاتش تخرج لي، ما حبتش تخرج لي. ما الخير ديالنا وكنا مدبرين، ما كان خصنا حتى خير. الاول كان حماق وخصنا سكنه في المدينة مساكن اللي يقراو، وكنا ندحى زعما نشريو لهم شي حاجة شي دقيقة، وخسرنا كلشي. قراو بنت ساعة وداها والو، داها له واحد الصاحبو وهي وبنا ب3 مليون. خشينا ما قدتناش والله يا سيدي، ما قدتنا في مشي واحدة جينا 6000 ريال. علاش الحبيب وفرحنا ورجع جديدو وفرحانين باش نطيرو. جاو الناس طلعوا علينا وهناونا العائلة ديالي. عاو شوية رجع كما كان، عاو رجع هو هذاك. من رجع له مرت عاود رجع مزيان. صافي رجع له كلشي. عيان والمبرد حرقني وهذا الصدر ديالي اللي حرقني. دابا نهار 10 الشهر عاد خصني نمشي للطبيب. الصحيحة ديالي ما خصني حتى حاجة.